مفاجأة كبيرة جدا وهزيمة تانية على التوالي في الدوري المصري لنادي الزمالك، لكن المرة دي أمام الصاعد نادي زد. وبرغم إن الزمالك بدأ بقوة وافتتح أهداف المباراة بهدف جميل لسيف الدين الجزيري وتقدم على زد بهدف مقابل لا شيء، واعتقدنا إن الزمالك هيعمل مهرجان أهداف. رجع مصطفى زيكو المتألق مع نادي زد وأحرز هدف التعادل لزد في الدقيقة 32 من عمر المباراة، علشان يعود زد للحقيقة كان واقف على رجليه للمباراة وينتهي الشوط الأول بالتعادل 1-1. وتوالت الهجمات من كلا الفريقين وأنقذ عواد إنقاذ خرافي كان هيكون الهدف الثاني لزد. وطلع مجدي عبد العاطي المدير الفني لزد في المباراة وبالفعل عمل بعض التغييرات وتحقق ليه اللي هو عايزه، وسجل ديلسون كاموني الهدف الثاني بعد ما نزل بلحظات علشان يكون هدف قتل المباراة وتنتهي المباراة بفوز نادي زد على الزمالك بنتيجة 2-1. ويبقى الزمالك في المركز السادس ويستمر زد بدون هزيمة بعد 6 مباريات.